وكان عندنا كون درنا هيدا من الطرف، ولكن كما كتشوفوا البنات هي هذيك كي جات. قولوا عجبكم، نتمنى تعجبكم وصفات اليوم. اخوان ديالنا، السلام عليكم، كيف صبحتوا؟ مزيانين، بخير، هانيين، صحة مزيانه، كلشي بخير، العائله، la famille، كلشي مزيان، الحمد لله. نتمنى من الله تكون كلشي بخير وعلى خير. نتمنى من الله تشتو تدوز بخير وعلى خير والله يرحمنا قد النفاع ان شاء الله يا ربي. اليوم تشهيت السفه. ما نشوفوا مريم واش هتعمل لي السفه ولا لا. انا عيطت لها ونقول لها لا، واش هتعمل لي ولا لا؟ باش جبتوني خارج تقول لي جيب لي وجيب لي. الا بغات تعملها، ما بغاتش ماشي مشكل، نعيطوا لها ونشوفوا واش هتبغي ولا لا. جبتوها الليل في البيت كتخبي. ومريم، مريم، مريم، اجي اجي. شنو اللي خاصك؟ اجي نهضر معاك واحد شويه، اجي. كتصور؟ آه، خارج. ها؟ خارج. فين غتمشي؟ ديري معاك. انا خارج علينا اليوم، صراحة طلعت تشهيت السفه. السفه؟ مثل نبان معاك شويه ولا انا ما كنصور. كنبانش؟ اه. سلم على الناس. السلام عليكم الحباب ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو، مرحبا بكم، فيديو جديد ونهار جديد. نشوفوا نور الدين شنو تشهى، قال شهيت شي حاجه. اليوم انا بغيت نتغدى بالسفه بالدجاج، تعملها لي؟ السفه فيها شوية تبرزيط، نديرها لك صراحه. فيها ولكن الترزيط، تعملها لي. ما واش غتجيب الدجاج ولا نزولها؟ ما عندناش دجاج يعني مثلج، عندي انا واحد الدجاجة ولا مثلجه. انا نجيب لك يا خويا. هم؟ نجيب لك الدجاج ونجيب لك كلشي، القوام كامل نجيبه لك. ياك؟ ها اعمل لي السفه. صافي، جيب لي المقادير كلشي، جيب لي شوية الزبيب ياك، جيب لي شوية الزبيب، جيب لي السكر glacé، جيب لي شوية ديال القرفه، وجيب لي شنو اخر؟ شنو؟ شوية د الربيع، غير شوية د الربيع. صافي، جيب قضية اخرى وصافي، هادشي اللي كاين. صافي، هي اللي الا ما جبرتي، شوف، جيب لي ديك الفخيطه ديال الدجاج، الا جبرتيهم الثمن المناسب جيبهم، الا ما جبرتيهمش الثمن المناسب اجي بحالك نقطع نزول. تعيط عليا قول لي عندك فلوس التليفون؟ لا والو. ما عندكش. المهم انا نعيط عليك انا، الا كان غاليين بلا ما تجيبهم، انا نزول لك الدجاجة دغيا نطلقها في الماء سخون، صافي. صافي مشى. واخا انا صراحة الله ندير غير واحد شوية الدجاج، ما نديرش بزاف، كل واحد كيمشي على قد جهد. لا ما أنا صافي. يعني قد الاسرة وصافي، وحده ديالي، وحده ديالي، وحده درايا، وحده د اسيد، اربعة. نجيب اربعه. اربعة. مسكين. مسكين. تراج. لا، الا كانوا غاليين ولا ما تجيبهم، انا نزود ديك الدجاجة اللي عندي، حيتاش صراحة ما عرفتش شحال كيعملوا الكيلو الفخيطات. حيتاش الدجاج الا جبتيه على كمالو كيطيح عليك رخيص، ولكن الا جبتيه يعني مقطع. القضية نجيبو على كمالو ونقطع منه. عندي هنايا. واخا خليه. والو. علاش يحتال عليا؟ حتى عليك. هو صافي يا اخوان، انا نطلع نجيب القوم ونجي وساعة ندوزو للتحضيرات ديال السفه. الطريقة ديال التحضير، بقاو معنا من الاول حتى الاخر الفيديو، شوفوا معنا التحضيرات ديال السفه. ان شاء الله. الكحله. بصح؟ 16 درهم. ويلي. والله 16 درهم. ايوا جيب غير نص كيلو. جبت واحد الفلفله. واه. ما بيدو غالي وما شحال كيدير هذا؟ هذه فيها 4 دراهم. هذه ها ويلي. 4 دراهم. ما هذا كل بصحتك. كافي. هذاك السكر glacé يا ويلي، واش كافيه نور الدين؟ بزاف. واش الا درنا داكشي يا نور الدين، واش بغيتي نموتو ولا؟ لا قلت زعما منو يا خويا خليه. ايوا هي هذاك ماشي هذاك اللي قلت له. هذيك الحرشه. ولا. واحد. ونغسل بها المواعن، ما عنديش فاس نغسل المواعن. ما خدامه انا. واش ما كتفهمنيش يا نور الدين؟ وهذيك اللي كيغسلوا المواعن، المواعن العاد ديال الكيسان ما عنديش. يا ويلي يا نور الدين، العقل ما عرفت فين هو عندك. ساعة نجيبها لي 10 دراهم. اللوز عرفت بلي كيمشي اللوز، اللوز خصو يتطحن. يطحن؟ اه. وطحن عندك طحانه كلشي. صافي. كيف صافي؟ ما نديروش اللوز هذاك. نديرو انا نطحنو. انا نحمرو شوية ونطحنو. ها الزبيب. ما كيتحمرش واقيلا. ها الصابون البلدي. ما تهزنيش رايا، ما تهزنيش. شفتو بصحتك امام. ها العقلية، القرفه والتحميره والكيمون والابزار. قلت لي القرفه ياك؟ اه. تاع النساء. اصلا صافي. صافي دابا. عمر داكشي في الميكا، ساعة نجي دابا دوز حضر لي. دابا. ولا بلاتي؟ شوف انت جاك الجوع. ما فيش الجوع أنا صافي. ايوا انا خوتي جبرتوني، استخسرت شوية على الدنيا، جففت شويه. اعطيلو اعطيلو مدولو. صافي، والجلبانه ما عجبتنيش، الخضرة والو. ماشي طريه. ياك؟ آه، قديمه. دابا ديك الجلبان وطالع له الشان. والله الا 16 درهم. ها. خاصني نجيب قراعي الماء و كنتي جبتي القرعة د الماء وما تجيبش ديك ها الثقل. ها خصك شكون اللي يهز معاك. هذا وصافي. صافي. صافي، هادشي اللي كاين. نزورو ديك الدجاجة اللي عندنا في الفريكو وصافي. عندك يا خو مقطع الماء. هذاك والو. علاش؟ هو ما خصو يجي على كمالو. ايه. ها خصو الطروفه يكونوا ماشي مفردين. وانا نطلع نجيب. خصو يكونوا لا بلاش، يكونوا طروفه يكونوا كبارين، فهمت؟ دير خي جوج طروفه زوينين احسن ما دير 100 طروفه صغيورين. صافي، زول. يلا. هذيك اللي عندنا تما وحده، بقينا تما وحده. صافي، اجيبها قطع من هذيك الفخاد. اه، وهذو الجناوح. الجناوح، وديك الساعة نجيب، ديك الساعة نجيب يا خو، نمشي للسوق ونجيب يا خو. ياك؟ ما عرفت شحال كيدير. شي غالي هادشي. درهم. خالتي لي بقى لي شي باش تجيب الدجاجة عياني. هادشي اللي باقي 50 درهم. انا كنت جبتي خيل في خاطر وردين. إيه، كيلو، شي كيلو الفخاد. ما شحال كيديروا الكيلو؟ نجيبو. دابا تعذبت تما وصافي. عرفتي البرد ولا السمس. البرد اليوم غاه. جي تكمل. تريف اليوم البرد. قالت لي يما، قالت لي ما عمر شوف انا شحال ودايز علينا البرد، ما عمر شفت البرد اليوم. القاف على راسي وهي لاباس عليا التشاندر. والله حتى زفتي. الناس راه شبعوا الثلج وحنايا كنشبعوا البرودة، هذاك صافي. الاسف. الاخوان ديالنا، دابا ندوزو لطريقه التحضير. تنغسل ديك البرمة. عندك يا خالد ديك السفه، واش كيسميوها؟ عندي. صافي، لا مريم ديالي، شنو غطيب لي اليوم؟ اليوم كما قلنا في الفيديو غطيب لي السفه. غنطيبوا السفه. الخوت ديالنا، اجيو تشوفوا الطريقة ديالي ديال السفه. ما غاديش ندير السفه المدفونه، لا، السفه بالدجاج يا نوردين. وخا ديك الضو ناقص شويه، لا زيد له، لا هذيك. ها هي هذه باقي. لا، زيد له وحده، ما كتشعلش قد اخرى. شتي دابا زدتي. دابا ان شاء الله اليوم غادي نديرو السفه المدفونه، ماشي المدفونه، عفوا، السفه بالدجاج. بسم الله. دابا غادي نفوح واحد شوية هنايا. ديرها شوية مريم ديالي، ماشي بزاف. انا من 8 نص كيلو. صافي، يجعل البركة الله يخليك. هذيك غتسلقها، هذا فورة. تفور. صافي. واخا سبحان ماشي مشكل، غدا الصباح. بركة بركة. بركه. طبيعي، سبب هو مع ديك الخيطه. اصلا هي كتزيد. ايوا صافي بارك. دابا خصني ضروري نشوف نقيها، فهمتي كيفاش؟ كنخاف يكون فيها شي حاجة، فهمت؟ لحقاش هما ملي كيعبروا راه كيكون عندهم نزله تما في الارض وصافي، فهمت؟ دير révision. ضروري خصك تنقى. ال révision ضروري خصك ديرو. فهمتي باش يقول لك واحد الحاجة، وقيلا اول مرة غنعدلها لك، ياك؟ اول مرة مريم ديالي، ملي تزوجنا اول مرة نعمل لي سفه الدجاج. لا يحشمنا. امين. معايا ما عرفتش شتي لا ما تعدي، شتي لا تعدجات لي. كون عارفه. شوف الخوت، انا راه ما كنعرفش شي، كنتعلم. شتي فيها هذيك في الارض، انت انا بزيت داك الشيء في الارض ما نخليهش. ما كتغسلش؟ كتغسل ولكن ماشي دابا. وخلاص. حتى تفور كتغسلها بالماء طايب. ويلي. في الكسكاس كتغسلها بالماء طايب. وغسلها دابا. دابا كديرها هي الاول، دابا كدهنها غير شوية ديال الزيت وكديرها في الكسكاس، فهمتي كيفاش؟ دابا. المهم الخوت، عندي هنا هي شوية الزيت. غادي ندهنوها بالزيت، راه كتطرطق لي في يدي في راسك. كلمة. شوية يعني كاملين ديال حتى واحد ما زرب عليك. سمعتيني؟ زربت عليا كلشي. لا تي عليك. شوف كيفاش كنعمل، كترطا ملي كدير الزيت. تيبقى نعمرو شوية بشويه، فهمت؟ بسم الله. باش كتخلط لينا ديك الزيت، فهمتي؟ ما واش. ما نعمل لك شوية الماء في الدار ما يسخنوا. انا نديرو. ياك؟ الناس كيقولوا لنا شاركوا معنا الفيديوهات كل نهار. وان شاء الله نبقاو نشاركوا معاهم فيديوهات كل نهار. شوف اغلبية نقول لي نودي علاش انا ما كنصورش كل نهار. انت عارف ملي كتشوف مشاهده قليله ما كتخليكش تشجع، ياك؟ شوية بشوية بريم ديالي دابا يطلع. عندك راه يدي يجي دابا. اسد فاق. مسكين. مشي عند ربك، مشي عندك، مشي بوسو، قول صباح الخير. شوف الا عجبوك دايما نبقى نديرهم لك نهار في السيمانة، نهار في السيمانة. برا 15 يوم ماشي مشكل. نهار في الشهر. هايدا. ياك؟ صافي. المهم دابا غادي نخويو الماء من السخان، الماء سخون، فهمتي؟ الماء من السخان، الماء طاير، نديروه هنا. ما كنتش عليهم. انا وريت شد عليهم اللي نديري مش طيب. لا كنخاف تهجن. لا. ياك؟ ما تهجنيش. هنايا التشرموله ديال الدجاج راه هي واحد كيعرفها، تشرمت هنايا جوج خيطات. هادشي اللي كاين دابا غادي نديروه هنايا. طلعت منهم واحد الريحة، ريحه قبايله، شرمتهم قبايل. سكت عاوسد ديالي سكت. دابا غادي نزيد لهم واحد شوية ديال الزيت. لا يتقلاو. سكت مامي سكت. نتوما عارفين الخوت، راه انا عندي الدراري الصغار كيبقاو يغوتوا، ما كرهتش نبقى نلوح الفيديو كل نهار، ولكن اخوتي شكون اللي يساعدني؟ انا العوامل وداك الشيء يلاه. المهم غادي ندير هادشي شحال باش نديرو البصله. جاني البرد. كتدخل من هنا وتسترجع. اردي شوف اللي جا البرد يعمل بحالي هكايا بلا المشمار شحال هي تنشعلو العواد نشعلو ياك اردي تمارة. المهم انا غادي نديرو الدجاج هنايا يتقلى، يلا نقصرو البصله ونقطعوه ونزيدو عليه باش ما تطحنش. البصله جابها من الباب ولا شي من الداخل، وهذا منكر ودايره 9 دراهم. بغداهم نزيد عاد راشيه. عاودين جبت البصله البارح. و9 دراهم عاد، كون كان هذه خصها 3 دراهم هذه. 3 دراهم ورغلا على مسكين. غير الغلا. ها سيد تاعنا. لا لا ملي كنا كناكلو البصله درهم ونص. درهم. درهم ونص. يا وليدي مشى هذيك الوقت. شوف هذه راه قلت زعما دير بغيمينه. مشات وسيد سير مالو سيد مالو. هذه تخسر فيه الناس. دابا في رمضان غيديروا لها واقيلا 20 درهم. حفظت بصح. ضرب 20 درهم ما نجيبوهاش. دير شي حريره. لا قسم شي حريره. بصح 20 درهم ما كايناش عام. باقيلا غنجيبو نودي ديك العليقه عرفتي. نمشيو للعيد الحسن. نجيبو ديك العليقه ولا نعلقوها مع الباب. والله كنهضر معاك نيشان. كندير البصله خوتي بقات بكاتني. المهم هنايا غادي نزيدو بصيله على هاد الحي حضرناهم مزيان. ما يتشحروا نسيت التومه ما عندهاش الدريسه، واخا راه حمرت. معايا، درتها في الدجاج. صعب، خليوها طيب وصافي. تسناو حتى تشحر شوية عاود طيب مزيان، عاد غادي نخلطوه بالماء سخون. الخوت، اليوم هاد السفه دخلت علينا مبارك مسعود، دخلت علينا مبارك مسعود، كلشي تيسر فيها دغيا كطيب دغيا. المهم اخوتي سمحوا لي حيتاش ما شاركتش معكم. شوفوا خديت الماء اللي كانوا في البرمة، خديتهم خويتهم في الكاسرونه وكنغسل ديك وكنخويهم على ديك السفه من الفوق وكنحرك هكايا. ياكو ما شاركتش معكم، ولدي كان كيبكي ما عندنا ما نديرو، وحاشاكم واحد الكلب. المهم دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نهزو هاد الحيمات، غادي نديروهم ندهنوهم شوية د الزبيده باش ندخلوهم الفران. ما ندخلوهمش الفران دابا تتقرب طيب لينا ديك السبه. واخر حاجة ساعة غادي نزيدو داكشي اللي هنايا كايبان هنايا. ها نتوما الكبيدات. غادي نهز هاد الفخيطات، بسم الله. راه طابو. توصل. لا لا بلاش. باش يفلتوا لك. لا لا ما يفلتوش، خير غير. ها نتوما الكبيدات، نتوما الا قدرتو ديروا حتى الدجاجة كاملة ديروها. ماما حينا ياي. ديالك. ماما حينا ياي. زين. ما خصهاش زوريتك. ما حينا ياي. كيف تجوع. نردي. عندي هنايا معلقه ديال هادي قرفه، كنتي شوية صافي. غادي نزيد هنايا البنات الزبيب، وغادي نزيد هنايا السكر. ماشي هذاك السكر glacé؟ لا ماشي السكر glacé كتزوق به. سكر شنو فيها؟ جوج معالق بركة. ودابا الكبيده غادي نحرك، نولي ندخل على السكر glacé. واش السكر glacé السي ممكن. دابا هاد الدغيميره غادي نخليوها دوب تتعسل لينا. خليه ياك وقيله. توا شو راه ما كتعجن ما حتى شي حاجة، كتجي واعرة. دابا غادي نخلطو عيده بيدانا. هاد الطبسيل راه صغير، الطبسيل صغير البنات راه ما هزليش باش تعوض لينا نخلطو ها هكا. oui maman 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 oui maman. ها هكا البنات شوفوا. لا طابت هذا ديال علينا. دابا الكبيدات غادي نديرو الزبيب. دابا غادي نخلطوها. دابا غادي نديروها هنايا. ايوا صافي خليوها ناخذ الملح. oui maman oui maman. جلسه حي. نديروهم في الفران، غنديرهم شوية د الزبدة، نديرو شوية د واحد شوية د الزبدة باش كيتحمروا، فهمت؟ الا عندكم السمن ديروا السمن، انا الصراحة ما عنديش، ديروا لي الزبدة. طيب تبارك الله ما شاء الله، هي هادو ناكلو ونشبعو انا وراجلي وولادي. درتيها هنا. المهم ماشي مشكل، ندير حطنا لتحت. صافي الكبيده، دابا غادي نشد عليه ونخليه صافي. نزول القرفه واحد الشيء. هيا هيا. الحية، خلي الحيه. شوفا انا شوفا. بسم الله. ماما شوفا. نوض مسكين، كنقتل لك السعوديه. بعيد. شوفا ماما. بسم الله، بسم الله. Oui ماما، oui ماما، oui ماما. Oui ماما. Oui ماما، oui ماما، oui ماما. دابا اخوتي ضروري غادي نفسخوها. يا شوية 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 وي. ضروري غنفسخوها، ساعة نوليو نشوفوها. وي دش دش أما. دابا الخوت اجيو تشوفوا شنو غادي نجيبو هادي. حلوة حلوة. شوفوا داكشي، داك الغميره. حلوة. شوفوا. حلوة حلوة حلوة. دابا غادي حلوة. نعمرو. حلوة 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 حلوة. واو. دابا الخوت الطريقة ديال هادو، غادي نهز هادو بحال هكا. هكا هكا هكا. هكا الله، راه كل واحد الخوت شحال قادر يدير ديال الدجاج وديال داكشي. المهم انا غادي نهز شوية السكر ديال glace، ياكو؟ تاكسي. من الدجاج، من الخطوطه. واه. المعلقه، المعلقه. كاين الشكل ولا لا؟ كاين. هما دخلوا على مياه. كلشي كاين. شوف دابا على الكفة غادي نحاول شويه. صافي. صعب هكا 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 انت انت. كون كان عندنا اللوز تما وريني، انا ما بغيتش نرد، قلت له ماشي مشكل خليه. وكان عندنا كون درنا هيدا من الطرف، ولكن ده ماشي مشكل، خير بحال هكا. ما شاء الله حنايا خير دراوش. صافي. كما كتشوفوا البنات هي هذيك كي جات. قولوا لي صح. انا نجي دابا نخوي الكمامتين. المهم الكبيدات، هذا هو عشنا هذا النهار، نتمنى يعجبكم، نتمنى تعجبكم وصفات اليوم. خليو لي واحد الاراء ديالكم، اي حاجة قولوها ماشي مشكل. نتمنى لكم الخير والربح ان شاء الله. شكرا لكم بزاف، ما تنساونيش واحد ال like.